او كل التعليقات، كل ال direct عندي: نور اشتقنا لك وينك، نور اشتقنا لك وينك مختفي، نور بس لو تفرجينا شعره من شعر. والله يا جماعة النفسية مو تمام، النفسية مو تمام، بس الحمد لله صارت تمام. طمنت على الأهل وهن بخير، ورجعت الأمور مثل ما كانت، والله يخلي لكم أهلكم ويحميكم. وبس هاي طلعت لكم. تعالوا نحكي شوي يا جماعة. أنا بهالشهر اللي عدى علي كتير صحتي تدهورت كتير كتير كتير. إذا كان المرض اللي عدى علي من مشفى لمشفى، إذا كان إيدي انكسرت كسرين وغير هيك وراي بتركيا ما عم بمشي حال، حالتي النفسية مو تمام، وفوق كل هالشي اجى الزلزال وهني هديك، فيب كانت حالتي النفسية أبدا مو تمام، ولحتى الآن شوفوا إيدي بترجف ما بعرف ليش. بس على كل حال الحمد لله على كل حال، كل شيء برجع على وضعه طالما انتم بخير الحمد لله. بس ضعفان خيرات الله يا جماعة، لو تشوفوني بالواقع هيكل عظمي قسما بالله. ما أظن بس أنا يا جماعة، كل شخص، كل شخص عنده رحمة جوات قلبه، بس رحمة جوات قلبه، صدقوني هالخمس ست أيام عدوا عليه مو بخير. أنا هالخمس ست أيام عدوا علي كأني سنة قسما بالله. كبرت فيهم والله العظيم، والله العظيم كبرت فيهم، والله العظيم كبرت فيهم. انتم بتعرفوني وجهي كيف كان وكيف صار. الحمد لله على كل حال، كل شيء برجع، الحمد لله على كل حال. ما بعرف شو بدي لكم اكثر من هيك. شكرا كثير لكم لسؤالكم، جد I love you. موطني موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك، في رباك، والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك، في هواك. هل أراك، هل أراك سالما. طيب يا جماعة الخير، اليوم راح اكون ان شاء الله متواجد معكم، لهيك بدي احط لكم box سألوني الاسئلة اللي بدكم اياها وراح احاول ارد على الكل. ان شاء الله احاول ارد على الكل. يلا. والله يا جماعة كان من اول نهار من عند ما ضرب الزلزال كان جاهز فيديو اليوتيوب، كنا ننزله بنفس اليوم. سبحان الله كنت انزل فيديو reel، بس مع الاسف صار الاوضاع هي، وشفتوا شلون كانت حالتنا النفسية والاوضاع اللي عم تصير، فتناسينا الامر كله كامل. هلا ما بعرف ايمتى راح انشر، اذا كان ال reel او الفيديو اليوتيوب، بس ان شاء الله الايام. والله يا جماعة الحمد لله هلا ما تم في معدتي، ما تم وجع بمعدتي ابدا. تابعت مع الدكتور، ما رحت على الدكتور عملنا تحاليل واشياء وحط لي سيروم واعطاني دواء وقال لي في تحاليل زيادة، بس انا ما حلل، ما سويتهم للتحاليل هدول لانه خلص ما تم عندي شيء بمعدتي الحمد لله، احس تحسن. التحاليل الزيادة كانت عن الغدة الدرقية، بس انه الحمد لله يعني ماني حاسس بوجع. والصراحة ليش ما بحس بوجع؟ لانه انكسرت ايدي فتنسيت الوجع، صار في وجع عوض وجع فتنسيت هذاك الوجع. والله معدتي تمام، عم باكل تمام وبشرب تمام. هلا بس عشان ايدي، مشكلتي ايدي. والله يا جماعة كان من اول نهار من عند ما ضرب الزلزال كان جاهز فيديو اليوتيوب، كنا ننزله بنفس اليوم. سبحان الله كنت انزل فيديو reel، بس مع الاسف صار الاوضاع هي، وشفتوا شلون كانت حالتنا النفسية والاوضاع اللي عم تصير، فتناسينا الامر كله كامل. هلا ما بعرف ايمتى راح انشر، اذا كان ال reel او الفيديو اليوتيوب، بس ان شاء الله الايام. والله يا جماعة الحمد لله هلا ما تم في معدتي، ما تم وجع بمعدتي ابدا. تابعت مع الدكتور، ما رحت على الدكتور عملنا تحاليل واشياء وحط لي سيروم واعطاني دواء وقال لي في تحاليل زيادة، بس انا ما حلل، ما سويتهم للتحاليل هدول لانه خلص ما تم عندي شيء بمعدتي الحمد لله، احس تحسن. التحاليل الزيادة كانت عن الغدة الدرقية، بس انه الحمد لله يعني ماني حاسس بوجع. والصراحة ليش ما بحس بوجع؟ لانه انكسرت ايدي فتنسيت الوجع، صار في وجع عوض وجع فتنسيت هذاك الوجع. والله معدتي تمام، عم باكل تمام وبشرب تمام. هلا بس عشان ايدي، مشكلتي ايدي. والله يا جماعة مع الأسف إيدي كتير كتير عم توجعني كتير. شوف والله حتطلع مثل هيك حماية مشان البرد، كتير عم توجعني بشكل مو طبيعي. يعني تخيلوا أول ما انكسرت ما وجعتني هالوجع. أنا خايف إنه كتير أذيتها يا جماعة، خايف ليقوم أروح بعد ما أفك الهي يرجعوا يجبروا لي إياها مرة تانية. يعني حس ما التحمت، فادعوا لي يا جماعة بركي تلتحم وأخلص، لأنه أنا كتير ضريتها، وخصوصا بهاليومين ثلاثة اللي عدوا كنت أطلع دائما لبرا وأشيل أشياء وهيك. ف ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله اكون التحمت وخلصت. بس هلا عم توجعني كثير، وللناس اللي عم يسالوني كيف بنام، ما بنام ساعة بفيق، بنام ساعة بفيق، حسب ما تتوجع وهيك. ف yep يا جماعة، خبر كثير حلو، كثير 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 حلو. قلت لكم الحمد لله نيتي صافية وانا شغلي مع الله رب العالمين. خبر كثير حلو، انفك الحظر التيك توك من عدا ولا شيء. تخيلوا كان حظر دائم وانفك. قلت لكم انه كان هدفي كله ونيتي صافية جدا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله انفك حظر التيك توك من ال live. كان حظريني بشكل دائم يا جماعة تبرعات، فالحمد لله الله انفك هيك لوحده، ما بعرف ليش. شوف سبحان الله، لو كانت نيتي صافية وكان هدفي كله الشغل، يعني ما بعرف اقول لكم، بس مهم فرحان. والله يا جماعة ما بعرف للصراحة، بس إن شاء الله، إن شاء الله بعد بكرة، يعني كنت بعد بكرة إن شاء الله بنزلكم فيديو ال reel وبنزلكم فيديو اليوتيوب إن شاء الله. اسكتي. يا جماعة واخيرا حاسس حالي نعسان، رايح انام، فبكرة بتشوفوا يمكن وجهي متحسن اذا نمت. تشاو.